السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله وباحوال طيبة وعلى جميع المسلمين، والحمد لله على كل حال. وكنشكروا كاع الناس اللي كدير معنا اللايك والاشتراك في القناة، الله يجازيهم بالخير والله يسهل عليهم. وحنا الحمد لله حنا راه كنديروا المجهود ديالنا، كنحطوا لكم الاعلانات ديالكم، نحطوا لكم النوامر، واللي كانت شي حاجة معقولة راه ربي كيكمل فيها. وهذا هادشي اللي نقول لكم. والقناة الحمد لله حنا دايرين قناة الزواج، يعني زواج مجانا، اللي باغي يحط شي اعلان ديالو عندي مرحبا به والف مرحبا. اي واحد كيما يكون في اي بلاد، اللي باغي يحط القناة، يعني اللي باغي يحط الاعلان ديالو مرحبا. والقناة الحمد لله ديال الزواج على سنة الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، ونطلب من الله التيسير للجميع يا ربي امين. قال لي ناوي شي حاجة الله يكملوا ليها. واليوم المهم نبداو من بعد هاد اللقطة هادي. ونبداو على بركة الله. السلام عليكم، لاباس عليك اخويا؟ انا حنان من مدينة اكادير، عازبه، السن 37 سنة، الوزن 90 كيلو، بيضاء البشرة، الطول ديالي 1.60 متر، يعني العمر ديالها 37، يعني باغا شي راجل يكون العمر ديالو من 50 حتى الفوق، يكون متخلق ويخاف الله، ماشي مشكل يكون مطلق ولا ارمل، مهم يكون داخل الوطن ولا خارج الوطن. رقم واتساب ديال الاخت حنان من مدينة اكادير 07 63 85 44 59. يعني الاخت حنان عندها العمر ديالها 37 سنة، باغا شي راجل يكون من 50 الفوق، يكون متخلق ويخاف الله. الله يسهل عليك اختي حنان، والله يسهل على الجميع يا ربي امين. وندوز ان شاء الله، ندوز المرحلة التالية ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم، الاسم غزلان، العمر ديالي 34 سنة، الطول ديالي 1.58 متر، الوزن 66 كيلو، الحالة الاجتماعية عزباء، المهنة عمرني خدمت، يعني ما عمرها ما خدمت هاد الاخت في حياتها. وفين هي اختي الخدمة في هاد المغرب؟ مكايناش نيس اصلا. المهم نضحكوا شوية وربي كبير. في حياتي بغيت شي راجل يكون معقول ويكون يخاف الله، واللي باغي المعقول مرحبا، واللي باغي يتفلى بلا ما يدخل عندي. وهذا الرقم واتساب ديال الاخت غزلان 06 04 74 57 30. يعني الاخت غزلان العمر ديالها 34 سنة والوزن 66 كيلو، يعني باغا شي واحد يكون معقول ويكون يخاف الله. والرقم واتساب ها هو قدامكم الخوت، اللي ناوي المعقول يتواصل مع هاد الاخت. راه الدريات راه ما كيلحقوش يحطوا النمرة، يعني راه واخا تدخل وتبدا تبغي تتفلى عليها راه غدير لك bloque. من الاحسن تدخل بنيتك صافية وما تعرف الخير فين يكون. السلام عليكم، لاباس خويا؟ الحمد لله على كل حال. انا اسمي مريم من اقليم جديدة، مطلقه بدون اولاد، لون البشرة ديالي سمراء، الطول ديالي 1.60 متر. الله يجازيكم بالخير، غير اللي باغي المعقول مرحبا، واللي باغي يتفلى بلاش. الرقم العمر ديال الاخت مريم من مدينة جديدة، يعني اقليم جديدة، العمر ديالها 23 سنة، ويكون غير في المغرب. يعني مريم باغا شي واحد يكون غير في المغرب. الرقم واتساب ديال الاخت مريم 06 79 75 69 00. الحمد لله، والحمد لله العقلية اصلا ديال الرجالة راه تبدلت، راه ما بقاش هذاك الوقت اللي تيقول لك بغيتها ضروري تكون عزبه، بغيتها هادي بغيتها هادي. بالعكس الحمد لله راه الحياة راه غادية، راه كلشي بحال بحال، يا مطلقه يا ارملة يا عزبه يا اي حاجة، راه الحمد لله راه بحال بحال. المهم راه نتوما عارفين، مبقاتش في عزبه ولا هادي ولا هادي. جا الا كانت معقوله، واخا تكون ارمله، واخا تكون مطلقه، واخا تكون، توكل على الله وراه ربي غادي يشوفك بحال هكاك توكلتي مع ديك السيدة، راه والله ما يفوتك. السلام عليكم، انا مغربي من مدينة قنيطره، الاسم محمد، العمر ديالي اربعينات من العمر، الحالة الاجتماعية مطلق، المهنة تاجر، المستوى الدراسي 9، يعني الدراسي 9، يعني اللون البشرة أسمر مفتوح، الوزن 80 كيلو، الطول ديالي 187 متر. أرغب في الزوجة في الحلال، تكون صادقة ومعقولة، من المغرب أو حتى خارج المغرب. بالنسبة لعمر شريك حياتي ما تفوتش 55 سنة. اللي همها الأمر تدخل عندي، والرقم واتساب 06 01 68 69 16. والمرجو الاشتراك في القناة، وشكرا لكم، والله يسهل عليك اخويا ويسهل على الجميع يا ربي امين. كنتمنوا لكم الخير، ونبداو بالمرحلة التالية ان شاء الله، المرحلة الاخيرة. المهم الخوت ما بقى حتى اعلان، واليوم رانا حطيت لكم هاد الاعلانات غير 6 دقائق، حيت ديما كنحط لكم 8 دقائق 8 دقائق. والمهم انا اليوم ان شاء الله تاني غنحط لكم فيديوهات، نحط لكم اعلانات في القناة الثانية ان شاء الله، وكنتمنوا لكم الخير والجميع يا ربي امين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وما تنساوش لايك واشتراك، والله يجازيكم بالخير، والسلام عليكم.